الحباب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى من تكونوا كاملين بخير وعلى خير. جبرتوني معروضة عند خالتو سناء وخالتو فاطمه، كبروا بيا اللي كبر بهم والله معايا. ايوا خوتي، احنا وصلنا لدار خالتو سناء ويلا معايا. اهلا ملا مزيانه بخير، مرحبا بك. مزيانه تفضيله. ايوا صافي. السلام عليكم، لاباس عليك؟ بخير، صحة مزيانة، بخير، شكرا على الضيافة. يوديك الله يوديك. سمحوا لنا على التعطيلة، والله الا سمحوا لنا بزاف. خصك نخلصوا الحق عليك. ضروري ضروري. زيدوا، مرحبا بك. الله يكبر بك. لا لا، عيب. ها انتينا اختي سناء تلقتنا الحليب والتمر. الصحة والراحة، كنستقبل اختي مالك بهذا الحليب والتمر، مرحبا بك عندي. الله يكبر نهار بك، كبير. شكراً. هذا انتينا هزتي هاد الغزالة هادية وكتبان كبيرة ودابا بانتي لي صغيرة، اش هادشي بدلو ها؟ مرحبا بك او وصال. لا لا، كبر بك. شنو انت اسمك؟ شكرا. وصال، وصال كتقرا، ومرحبا بك. يلا شرب حليب، شرب حليبه ديالك، يلا بسم الله. شكرا. بسم الله. شكرا. ربي يخليك، الصحة والراحة. وكنشكر اختي ملك والعائلة ديالها اللي جاو عندي وكبروا بيا الغزالة، بالصحة انتم والراحة. خوتي استقبلتنا بالحليب والتمر. الصحة والراحة. كنشكر ملك الغزالة، تبارك الله، صلى على النبي عليها، والله يحفظها ونجيها، والله يعاونك على القراية ديالك بنتي. امين. الله شكرا. يحفظك. شوفي ونهار اخوتي. كبير هذا. شوفي خوتي، حتى هي عندها قناة في اليوتيوب، جيب لي 100%. ربي يخليك مالك، تنتينا الله يعاونك ويسرك ربي في العمل ديالك اللي كتعمل كامل، القراية ديالك، ربي يسر لها ان شاء الله يا ربي. امين اختي، الله يرحم والديك، الله يا رب يكبر بك. يوفقها. الله يكبر بك عليك على الضيافة، شكرا لك بزاف. اكلتينا مر. بسم الله، انا مور الكاميرا، بسم الله، الله يعطيك الخير. حتى صاحبتي عاوتاني. ها يا ضروري. هنايا كنطلبوها عندي انا، تا هما يستاهلوا. ها انتم تستاهلوا الخير والربح. وما تنساش تدخلوا عند اختي ساره. ضروري ضروري اخوتي، ان شاء الله ندخلوا عندها كما كتشوفوا وغنخلي لكم القناة ديالها وغتشوفوا كلشي على عيناكم. الله يكبر بك. زيد مالك، زيد، مرحبا بك. الله يكبر بك اختي سناء، شكرا. مال نهار كبير هذا، مرحبا بكم. الله والله إلا يرحم مرحبا الجنة. بكم. انا منها شي الصراحة بلا قلت انا زعما ماشي 100% عاد مالك عاد في الكلمة وعاد تجي. لا، الكلمة هي الكلمه، انا تبارك الله، ربي الله يخليها يكبر لكم، بك، يحفظكم الله يرحم والديك، ويجزيها يا شكرا ربي. لك بزاف. وخليكم بعضياتكم كاملين، الله امين يا يوفقكم. ربي. الله يعطيها مسكين النجاح يا رب. والله الا كندعي معها زعما من دائما انا كنتبعها، شكراً. والله إلا من قلبي الصراحة، قسما بالله الا كنتبعها من قلبي، لحقاش ظريفة وتستاهل الصراحة الله. الله يكبر كنتمنى بك. المتتبعين كاملين يدخلوا عند ملاك ويعاونوها وتستاهل، ربي يخليها. شكراً الله لك إلا بزاف. يرحمها وينجيها. شكراً. الله الا يحفظها ويخليها لكم يا ربي. امين. شكرا خالتي سناء، كبرت الله بيا. يبارك فيك كبرت. الحبيبه، مرحبا بكم، نهار كبير هذا. اسمح لي عاد ناخذ. لا ما كاينش دابا راحة ها. مرحبا بك، دابا ان شاء الله يا ربي دابا نجي نزورك انا في مني احمد. مرحبا بك اختي سناء، مرحبا بك. غير قبلوا علينا دابا ان شاء الله يا ربي مرة اخرى نعاودوها ان شاء الله. بالعكس، شي عودة. مرحبا، الله يكبر شي بك. حفلة كبيرة واعرة ان شاء الله يا ربي. الله كاين شي يكبر حفلة. بك، شكرا. ان شاء الله يا ربي. كما كتشوفوا اخوتي، ها مالك فرحانة مالك؟ فرحانة، شكرا لكم، فرحونا صراحة. هانتوما اخوتي، الله يكبر بكم اختي سناء. بالصحة والراحة، تستاهلوا اكثر من هيدا. الله يكبر بك. انا فاطمة اختي فراشت لا والله تستاهلوا الصراحة، مرحبا بكم والف مرحبا. الله يكبر بك. بالصحة والراحة. دور الفراشط المعلق اللي الله يكبر بك اختي فاطمة، الله يعطيكم الصحة. يا مالك ديالي الحبيبة، والله الا مرحبا بها الزين. سمحوا لنا عذبناكم. ايوا صافي، عندكم راحة، الله يودي. مرحبا بكم في اي وقت. الله يكبر بك. ها انت مالك؟ حنا كان كنجيو ها انت. حفلة ولكن سمح لنا. ان شاء الله باقي الحفلات موجودين، وديك الساعة مرحبا بكم. رجعنا عائلة، هذا يمشي عند هذا. ان شاء الله يا ربي، الله يكبر بك. بات معانا انت اصلا، تبقى معانا. امالك، ها انت وليتي يعرضوا عليك. هاي هاي هاي، وليتي مشهوره. ولات مشهورة دابا. تبارك الله، عندكم الدار غزاله. بصح عجبتك؟ عجبتني. اي والله يعطيك ريال، الله يسهل لك يا ربي، حتى انت نمشي دار بحال هادي، بحال هادي عاود. شكرا لك. الله يرحم والديك الزين، الله يكبر نعم. مشعول التلفازه، شنو خصك تتفرج؟ ماشا والدب، كتفرج ماشا والدب. انت ما قلتيش شنو كتلقى في الحضانه. شكرا خالتي سناء على الضيافه، الله يرحم الصحة والديك. والراحة مالك، مرحبا بك، تستاهل كثر الصراحة. الله يرحم تستاهل والديك. كثر. اجوا اجوا خوتي، نقول لكم واحد الحاجه، نتمنى خوتي تدخلوا عند خالتو سناء الشاون، عندها القناة ديالها في اليوتيوب، سناء الشاون. سناء الشاون. ودخلوا عندها قبل ما متابعه شي commentaire مزيان بحالكم، اللي دخل عندها قل لا انا دخلت عندها مرحبا 15 بهم. ملك. مرحبا بهم مالك، المتتبعين ديالك يدخلوا عندك. وعندها القناة ديالها في اليوتيوب سناء الشاون، محتوى جبلية 100%. وخليكم كلمة ليلى. السلام عليكم متتبعين داخلية اختي ملاك، كنتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي الصحة جيدة ان شاء الله يا ربي، ولقاكم هالفيديو على خير وبخير وما يكون ناقصكم حتى شي خير ان شاء الله يا ربي. كما كتشوفوا جات عندي ملاك، اختي ملاك اليوم بني احمد، هاي فينا هي الغزالة تبارك الله ما شاء الله، البراءة في وجهها ما شاء الله. والله الا كنقولها، والله ماشي زعما قبلت الكاميرا ولا شي حاجه، كنقولها بلا مجاملة بلا هادي، والله الا في الغايب ديالها سبحان الله عزيزه عليا. وشكرا اللي دخلوا عندها واللي كيتبعوها واللي كيعملوا لها j'aime ويعملوا لها التعاليق مزيونين، ما يعملوا لها شي تعليق ماشي هو هذاك. راه كل واحد صراحة الله خصو الواحد بحال هذا ما يخصوش ما يستاهلش شي تعليق ما يكونش مزيان. هذه خصها التعليق مزيونه والقلوبه، وكثروا لها في القلوبه، ومرحبا بها عندي. وكنشكر المتتبعين اختي مالك كاملين يدعموها ويزيدوا يدخلوا عندها ويتبعوها. ومرحبا بكم تا عندي انا سناء الشاون، عامله سناء الشاون، انا عندي محتوى ديالي عاود جبلي 100%. ايوا ونتمنى من الله نكونوا كنعجبوكم ونكون عند حسن الظن ديالكم. وشكرا بزاف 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 الناس اللي كيتبعوا مالك واللي غيدخلوا عندي حتى هما، مرحبا بهم القناة ديالي، مرحبا الف مرحبا. اجي مالك دابا نتغداو واخا؟ شكرا يلا لكم. مرحبا بك مالك. تغداو. ايوا خوتي ديالي، تغدينا وسالينا، وخالتي سناء الشونيه قالت لنا كسكروط، الله يعطيك الصحة على هالشيء. الصحة والراحه، الصحة مالك. وكبرات بي، الله يرحم والديك. الصحة ان شاء الله يا ربي، عاود ان شاء الله عاودنا هاد المجيه واخا؟ ان شاء الله تانا وبنعرض له. ان شاء الله يا ربي نجيو عندك كاملين بينا بال groupe بينا، عاود نقيلوا معاكم نباتوا معاك ان شاء الله يا مرحبا ربي. بكم على ان راسي شاء من الله فوق. يا ربي. يا خوتي خليكم على الفيديو تاع الاخر. دابا كلينا وشربنا وضحكنا وجوزنا نهار غزال تبارك الله. الله الا الصراحة الله ما سخيت بهم الصراحه، الناس الله يعمرها سلعه من اطيب خلق الله. ودابا جيت نعمل لها هاد لقطة الوداع، والله ما سخيت بها الصراحة الله، والله كنقولها وانا كنتبورش الصراحة، والله ما سخيت بها. وغنقطع على هاد الوريضات، تستاهلوا الصراحة الله، هي بيدا وريضه وغزاله تبارك الله ما شاء الله، فنه وتستاهل هاد الوريضه. وقالت لك قطع لي وتكون طويلة. دابا غنقطع لها من هنايا، نقطع لها هذه هي الشوك، ها شحال فيها الشوك. شكرا خالتي. ها كمالك ديالي الوريضه، لا فيه الشوك بالحق، شبر لي من هنايا هادي باقي فيه الشوك، وهذا بلدي يغرس. كما كتشوفوا اخوتي هذا هو الورد. الحق باقا باش نزيد وحده حمراء، اجي نوريك وحده حمراء، ها هي واخا هي واحدة، هما اللي كاينين، هادي هي اللي كاينه بالحق تستاهل مالك. شكرا. ها هي هذه حتى هي عاود كنهديها لمالك. وهاد الوريده في الغز، هذه في الحمراء شكرا في الغز. خالتو، اشكر خالتو سناء على الضيافة ديالها وكبرت بيا، شكرا الله يرحم والديك. وتانا نستنى خمر العيد اجي عندي، مرحبا ان بك شاء على الله يا راسي ربي، من ان شاء الله يا ربي. يلا بسلامة. يلا بسلامه حبيبه، تهلا بسلامة. في راسك وكمل على القراية ديالك، ضروري. الله يسر لك في هذه القناة ان شاء الله يا ربي، الله يرضى إن شاء عليك، الله. الله يعطيك بالرضا. وتهلا في راسك وفي في ماماك وفي خالتك، هي اللي ال manager ديالك. هي اختك، فيها اختك وفيها خالتك وفيها كلشي. صافي، تهلا فيها ونتمنىكم تكونوا هايده، عمركم ما يجي شي واحد يفرقكم. وهذه هي كنهديها ليلك والعائلة ديالك، ماماك وخالتك. الله يكبر بك، الله يكبر بك، شكرا. السلام عليك، والله سلامة. الله يعاونك، الله يعاونك في المسيرة ديالك. يلا، سلام عليكم. سلام حبيبه.